مرحبا وكيف الحال؟ نيالهم عشاق الزعتر ومحبينه، فوائد رهيبة وهبات ربانية موجودة في بلادنا. بشكل عام نبتة موجودة في حوض البحر الأبيض المتوسط، استخدمت في قديم الزمان. عرفوا فوائدها حتى المصريين القدامى لما كانوا يحنطوا جثث الموتى. كيف ليش؟ ما هو أساسا الزعتر قاتل للبكتيريا وطارد للفطريات. لما بيستخدموه المدخنين بيقدروا يطلعوا البلغم اللي بيتراكم عندهم في الرئة، لأنه التدخين بيشل قدرة الرئة على طرد البلغم منها. لما بيستخدموه السيدات بيقلل من آلام الدورة الشهرية. بتستخدموا الأمهات حتى تعالج أطفالها من المغص اللي سببه التسمم الغذائي، لأنها تركت الأكل كتير فترة مش على النار بعد ما طبختها. بحلقتنا اليوم حنتحدث عن هذه النبتة الموجودة في كل بيت في عالمنا العربي. حنحكي عن الزعتر، حنحكي عن فوائده الرهيبة وكيفية استخدامه، حنحكي عن محاذير استخدامه، حنحكي هل بأمان إني استخدمه يوميا، وهل هو بينفع ناخده للمرضع والامرأة الحامل. كل هذا وأكثر رح نحكيه في حلقتنا لليوم. لكن في بداية الحلقة زي ما تعودنا اكتبوا لي بالتعليقات متى بتستهلكوا الزعتر، وهل بتشربوه يوميا، وهل بتضيفوا له مشروبات تانية أو أعشاب تانية. خلينا نشوف فوائد اللي انتم عمالكم تعملوها والوصفات ونستفيد كلنا أكيد مع بعض. في بداية حلقتنا اليوم أكيد جيب كاسة زعتر مغلي وورقة وقلم، خلينا نسجل كل التفاصيل. الزعتر نبتة برية طبية بامتياز، دارج استخدامها بكثرة في العالم العربي، إما إنك تستخدمها كبهار تحطها مع الأكل، أو إنك تاكلها بطبق زي راس الزعتر، أو إنك تعملها على شكل شاي. ما في أذكى من الزيت لما بنشرب مع زعتر. الزعتر هو بيختلف عن الأريجانو، رغم إنهم التنين من نفس العائلة اللي هي بندرج برضه تحت نفس العائلة النعنع، إلا أنهم كتير مختلفين عن بعض. بالزمانات بيستخدموا كانوا الزعتر بشكل عام حتى يهدوا الأعصاب ويخلي الشخص يقدر يحط راسه وينام، بينما الأوريجانو أكثر للسعلة والكحة، رغم إنه فوائدهم التنين كتير متقاربة عن بعض، بس بدنا التنويه هم مش نفس النبتة. أما إذا بدنا نحكي عن فوائد الزعتر فإله فوائد قد لا تعد ولا تحصى. فهو غني بالمضادات الفطرية، المضادات البكتيرية، غني بالزيوت العطرية وتحديدا زيت الثيمول اللي بشكل 64% من محتواها من الزيوت لما بنعمل على عملية عصرها. هذا الاشي اللي بيعطيها خصائص بتساعد على تقليل الالتهابات، وبالتالي بتنفع معظم أعضاء جسم الإنسان. أول الفوائد واللي بيستخدموها كتير الناس وخصوصا بفصل الشتاء هي التخلص من السعلة والكحة، خصوصا الجافة منها أو حتى السعال الديكي. لما بتستهلك أنت نقاط من زيت الزعتر أو شاي الزعتر، بكل بساطة عمالك بتريح أنت الرئتين، بتوسع القصبات الهوائية، بتقلل من التهاب البرونكايتس اللي هي في الشعب الهوائية، وبتساعد على إخراج البلغم من خارج هذه الرئة. وبالتالي فهي ممتازة للناس اللي عمالهم بدخنوا باستمرار، لأنها بتساعدهم بالتخلص من البلغم والسموم اللي تراكمت في الرئة عندهم. أما الفائدة الثانية فهو مضاد للفطريات وطارد للفطريات. بكل بساطة استخدام الثايم أو استخدام الزعتر بقتل الفطريات الموجودة في الإنسان. فإذا أنت بتكون من الناس اللي عندك احتقان في الجيوب الأنفية، ممكن تعمل تبخيرات بسيطة من زيت الزعتر. إذا أنت عندك مشاكل في الفم، لسانك كله طبقة بيضاء، فزيت الزعتر نقاط منه، أو إنك تتمضمض بمنقوع الزعتر بقتل هذه الفطريات. اللي بيكون عندها مشاكل في عنق الرحم، عندها إفرازات من عنق الرحم بسبب الالتهابات الفطرية، دهن زيت الزعتر على الرجل اللي عنده قدم الرياضيين اللي بتكون رائحتها كريهة، بقتل هذه الفطريات. فضروري استخدام زيت الزعتر للي بيكون عندهم مشاكل بالفطريات سواء بالأمعاء أو على الجلد. زيت الزعتر مش بس هيك، الفائدة الثالثة له قاتل للبكتيريا، حتى البكتيريا اللي بيصير عندها مقاومة للمضادات الحيوية، زيت الزعتر أو مستخلص زعتر قادر على قتلها. إذا أنت عندك مشكلة في الإمساك ومشكلة في السيبو أو حتى مشكلة في جرثومة المعدة، فما في أفضل من أنك تستهلك زيت الزعتر من نقطتين لثلاث نقاط ل 11 يوم متتالية مع البكتيريا النافعة. زيت الزعتر بقتل البكتيريا الضارة وجرثومة المعدة وبيحافظ على البكتيريا النافعة. أما الفائدة الرابعة فهو بيخلصك من حبوب الشباب. ما في أفضل من أنك تجيب نقطتين وتحطهم مع معلقة طعام من زيت جوز الهند وتعمل على دهن هذا المزيج على الوجه. بكل بساطة لما بتدهنه عماله بقتل البكتيريا الموجودة على الوجه، خصوصا البكتيريا الضارة واللي بتسبب جزء كبير من الحبوب الشباب اللي بتطلع على وجوه الناس.
واذا بتعمل معاه كيتو فانت بتخلي بشرتك صافيه زي بشره الاطفال. النقطة الخامسة لليوم انه هو بكل بساطة بيهدي الاعصاب، بيقلل التذبذب في المزاج، بيحسن المزاج وبيساعدك على انك تنام نوم عميق. فاستخدامك لشاي الزعتر بالليل قبل النوم بيساعدك على انك ترتاح، وخصوصا اذا حطيت معاه شوية بابونج. اما الفائدة السادسة فهو تقليل الام الدورة الشهرية عند السيدات والانسات. اذا انت من السيدات اللي دائما بتستخدمي المسكنات اللي بتتلف الكلى مع الوقت عشان تقللي الام الدورة اللي ما عم تقدر تتحمليها، فجربي صيري اشربي شاي الزعتر اثناء دورتك الشهرية او قبل دورتك الشهرية. بكل بساطة حسب بينت الدراسات انه استهلاك فقط شاي الزعتر خلال فترة الدورة الشهرية وما قبلها بقلل الام الدورة 63%. اما الفائدة السابعة فزيت الزعتر او الزعتر بشكل عام في كمية كبيرة من مضادات الأكسدة اللي بتمنع أكسدة الزيوت الموجودة إن كان في الزيوت المهدرجة العادية أو الموجودة في اللحوم والأسماك والحليب. أما الفائدة السابعة فالزعتر ممتاز جدا لحفظ الطعام، عشان هيك كانوا زمان أجدادنا يستخدموه بأنه يدهنوه على اللحم لأنه ما في ثلاجات حتى يخروا من تلف اللحوم. أمهاتنا كلياتهم لما يكون عند الواحد مغص في بطنه ومش عارفة ليش بتعطيه شاي الزعتر. شاي الزعتر بكل بساطة هو قاتل البكتيريا، وممكن أصلا ابنك بتوجع لأنك أنت طبخت الطبخة الظهريات وضليتك تسكبي للأولاد فيها لآخر النهار. بكل بساطة الألم اللي صار عنده ممكن يكون تسمم غذائي بسبب البكتيريا اللي عم تكاثرت في أكلك. فبكل بساطة استخدام الزعتر بيحمي الأطفال، بيحمي الناس من التسمم الغذائي، ويستخدم على حفظ الأكل إن كان اللحوم والزيوت وحتى الأسماك والحليب. استخدام زيت الزعتر بكل بساطة بسبب وجود مضادات الأكسدة العالية اللي فيه بيمنع أكسدة الدهون اللي عادة بتسبب تزنخ الأشياء اللي فيها زيوت. أما الفائدة الأخيرة اللي رح نحكيها لليوم فهو مدر للبول، بيساعد الإنسان يتخلص من السوائل الزايدة، خصوصا الناس اللي بيستهلكوا كميات كبيرة من السكريات. بالإضافة إنه مميع للدم فبيقلل من فرصة الإصابة بالجلطات والسكتات الدماغية. عشان هيك ضروري ما تستخدم زيت الزعتر أو الزعتر بكميات كبيرة أكثر من إنك تشربه كشاي أو في الطبخ إذا أنت بتاخذ ورفرين أو أسبرين، يعني مميعات للدم. أما الجواب على السؤال كيف إحنا ممكن نستفيد من الزعتر ونستهلكه بحيث نستفيد من كل مضادات الأكسدة والفايتوكيميكالز الموجودة فيه، بكل بساطة إنه نحاول نستهلكه ني أو مجفف وما نروح لغليه. إذا أنت من الناس اللي بتحط الزعتر في البكرج بضلك تغلي فيه فأنت فعليا تخسر معظم الفوائد الموجودة فيه. إذا تشربه على شكل شاي فبكل بساطة بإمكانك تشرب كاستين في اليوم، وهدول الكاستين تجيب أنت ماء درجة حرارته 50 وتنقعوا فيه، وبعدين بعد ب10 دقائق وطبعا بتكون مغطيه تشربه صحتين وعافية، هيك ما بتخسر الفوائد الموجودة فيه. أما إذا بدك ترفع التركيز وتخليه أكثر علاجي بإمكانك تستخدمه على شكل زيت الزعتر. هذا الزيت بيكون قوي جدا ما بتقدر تاخده لحاله، بحرق لك زورك وهو نازل، فلازم تخلطه مع زيت يخففه. ما في أفضل من زيت الزيتون أو زيت جوز الهند تخففه فيه. معلقتين من زيت الزيتون أو زيت جوز الهند مع 3 نقاط من زيت الزعتر، وعمالك بتاخدهم من خلال اللي هو المعلقة أو من خلال السلطات اللي بتاخدها في يومك، كفيلة أنها تقتل البكتيريا والفطريات الموجودة في أمعائك. الشغلة الثانية زيت الزعتر صار عم نحكي عن دواء أو علاج، فما بصير تضلك تستخدمه لفترات زمنية طويلة. يفضل أنك تستخدمه ل10 أيام وترتاح تقريبا أسبوع ل10 أيام، بعدين تاخده 10 أيام، أو أنك تاخده بالتباين مع البكتيريا النافعة. تاخذ البكتيريا النافعة 5 أيام وتاخذ الأريجانو أو زيت الزعتر مرتين في الأسبوع، يومين ورا بعض ترتاح فيهم من البكتيريا النافعة. هاي بتحل لك مشكلة الإمساك على فكرة. بالإضافة إنه أنت بكل بساطة ممكن تاخذ الباودر تبعه وتحطه على السلطات. إذا تزيد الجرعة شوي ممكن تاخذ معلقة شاي أو معلقة طعام ما بتأثر من الزعتر المبشور. أنا بحب أخلط الزعتر مع السمسم البلدي اللي عندنا، أخلطه مع زيت الزيتون وباكله بالملعقة. هاي أفضل طريقة أنا بستمتع فيها في استهلاك الزعتر. وهل الزعتر مسموح في الكيتو؟ الزعتر اللي بسمسم إذا حطيناه مع زيت الزيتون طبعا مسموح في الكيتو. السمسم كيتو والزعتر عبارة عن أعشاب ورقيات يعني، والزيت ما هو أساسا كيتو، فكله ممكن تاخده مع بعض أكيد بدون استخدام الخبز. ممكن تستخدم خبز الكيتو المصنوع من طحين اللوز أو من طحين السمسم أو الترمس وتعمل فيه منقوشة زعتر كيتونية. إذا هل استهلاك الزعتر يوميا ممكن يكون مضر؟
بالطبيعة الحال استخدامه كشاي أو استخدامه بالطبيخ أكيد مش مضر، لكن استخدامه بجرعات عالية من زيوته، عم نتحدث عن علاجات، فممكن يكون لها أضرار إذا جرعاتها عالية على الكبد إذا تجاوزت سمية معينة. الشغلة الثانية، هل ممكن تاخده الأم الحامل والمرضع؟ الأم الحامل بتستفيد كثير منه، اللي بيقلل النفخة وبيقللها المغص الموجود عندها، فبالتالي ممكن تستخدمه على شكل انها تشربه شاي. اما السيد المرضع فيفضل انها ما تستهلكه، اذا استهلكته بالصدفه بطبخه عادي مش مشكله، بس اذا صارت تستخدمه بكثره هو بقلل من البرولاكتين وبالتالي بقلل ادرار الحليب. فاذا بدك تفطمي ابنك وما بدك يحشر صدرك ويوجعك، بكل بساطه بامكانك انك تاخذي شاي الزعتر كوبين ل3 في اليوم، بصير يقل ادرار الحليب وبترتاحي وبتساعدي حالك في فطم ابنك. واخيرا ايش هي المحاذير؟ اولا اذا انت اول مره بتستخدم الزعتر او زيت الزعتر فاكيد ما تاخذ كميه كبيره، لانه انت ما بتعرف انه عندك حساسيه من هذا المنتج. وعدم وجود حساسيه من الزعتر لا يعني انه ممكن ما يصير عندك حساسيه من زيته، لانه زيته كثير مركز اكثر من الزعتر اللي بنستهلكه في حياتنا اليوميه. الشغله الثانيه، في بعض الناس بيكون بيعملهم حساسيه في الطبقه المخاطيه، فعشان هيك لازم لما تاخذ جرعه قليله وبعدين تزيد شوي شوي لحتى تشوف انه ما في اضرار او مشاكل. اذا عم نحكي عن الناس اللي عندهم اضطرابات في الغده الدرقيه فيفضل ما يستخدموا زيت الزعتر الا اذا كان عند الضروره، يعني عندهم فطريات، لانه ممكن يعمل رده فعل عكسيه عند اللي عندهم غده درقيه. اضافه ذلك السيدات الحوامل رغم انه بقلل النفخه والغازات عندهم، بقلل الام المغص لما تستخدمه عند الحاجه، لكن هو بطبيعته بيساعد على خروج الدوره باقل الام والحيض. والاشياء المرتبطه بالحيض يفضل ما نستخدمها بجرعات عاليه او دائما اثناء الحمل، حتى لا سمح الله ما يزيد فرصتك بالاجهاض. اما النصيحه الاخيره، اللي بيستخدم الادويه بشكل عام وبياخذ مميعات الدم او مدرات البول وعنده عمليه قادمه، يفضل هدول الاشخاص يستشيروا الطبيب قبل ما يستخدموا زيت الزعتر، ويفضل انهم يكونوا تحت اشراف حدا فهمان في الموضوع، لانه بكل بساطه زيت الزعتر بيعمل على ادرار البول، واحد بينزل ضغط الدم، بقلل السكر في الدم ومقاومه الانسولين، بالاضافه انه مميع جيد جدا للدم. الله يحمينا جميعا. في نهايه حلقتنا اليوم اكتبوا لي في التعليقات كيف انت بتستخدم الزعتر ومع ايش بتشربه وايش اكثر وقت انت بتفضله. افضل وقت انا بفضله مسويات او ظهريات بدل ما اخذ فنجان القهوه. الشغله الثانيه، اكتب لي بالتعليقات ايش في مشاكل حل لك اياها الزعتر او زيت الزعتر، خلينا نستفيد كلنا مع بعض ونكسب فيها اجر وثواب. بنهايه حلقتنا اليوم، إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيده اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومه اكيد خير، وزكاه العلم اكيد نشره. وما تبخل حالك بانك تنضم للقناه وتكبس شاشة الجرس حتى يجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكره مفيده لك. لا تنسى تشجعنا بدك تعمل لايك، وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمار كيتو اند فاستنج بلانت. هذا العالم الرائع اللي بيضم اكثر من 140 الف شخص بيعملوا حميه الكيتو بسلام. الشغله الثانيه الاخيره، انه بتقدروا تتابعوني على الانستغرام، سناب شات، تويتر وتيك توك، وكل ما في الحلقه من معلومات ومصادر موجوده بالمقاله مثبته بالتعليقات، موجوده بصندوق الوصف. واكيد اذا بدك تعرف معلومات اضافيه عن كيفيه محاربه الكنديدا والفطريات، واللي زيت الزعتر والاورجانو يعتبر اهم اسلحتها، اكبس الحلقه اليوم. بشوفكم على خير في الحلقات القادمه، وبامان الله، مع السلامه، باي.